السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد وفيديو خاص بالمعاناة تقريبا ديال رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا ربي. غادي نشارك معكم هذا الشيء اللي كاين اليوم كما العادة. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وفرجة ممتعة. غادي نبداو بهاد المقلات هادو ديال البانكيك المشهورين اللي فيهم 7 ديال الحبات بياسترا من اللور البنات، ماشي دوك الخفاف اللي كتعرفوا، هادو فيهم لا بياسترا من اللور. هادو ديال 7 راه داروا فيهم حتى ديال 4. ها نتوما شوفوا الفرق اللي بغى يشوفهم. بزاف ديال البنات كيسولوني واش 4 صغار من هادي ديال 7؟ لا، قد ها نتوما قدهم قد بعضياتهم، غير لي بانكيك اللي هادي كبار. يعني هادي ديال 4 فيها 4 ديال الحبات كبار على هادو ديال 7، اما الدوره ديال المقله فهما راهم قد. وعندنا هاد الزليفات هادو ديال الفلون ديال الرايب، هادوكم عارفين دابا وقت هاد الشيء. ها هما حتى هما زوينين، فيهم لوينات. حطهم هنا باش يبانو. فيهم حتى هما الالوان. وعندنا هاد اللي سميتها السبيره، غزاله زوينه الشكل ديالها بيضاء. ومعها زليفات والطباصل ديالهم، ومعها المغرفه طبعا هي زوينه. وعندنا هاد الكيسان ديال كابوتشينو، كنت وريتكم واحد الشكل قبل بحالو، هذا شكل اخر. حتى هادو زوينين الصراحه، حتى هما زوينين. عندي هاد الطاجين هذا ديال الطيفو، راني كنت شاركت معكم شحال شي 2 شكال، يمكن 2 شكال ديال الطواجن. هذا صغيور. بزاف ديال البنات اللي بغاو كيعرفوا الميزورات ديال هادو كيبغيو ياخذوهم، ولكن كيخافوا من الميزوره، ما كيعرفوش يعني العبار ديالهم. هذا موين. انا اللي كنت شاركت معكم يمكن الميزورات الكبار. هذا هو الموين ديالهم، فيهم هما 3 ديال الميزورات، فيهم الصغير والكبير والموين. هذا 3 ديال الناس حتى 4 مخير. والبرمه ديال الكسكسو هادو تا هما راه كنت شاركت معاكم ديال 6 يترو وديال 8 يترو، وهذه ديال 12 يترو حتى هي اللي بغا يعرفها قداش. راه تبارك الله كبيره، طيفال من الداخل او بيترا. عندها الكسكاس حتى هو بيترا، وعندها العلاقه ديال الدجاج. زوينين هادو بزاف، وثقيله حتى هي ثقيله. نعطيكم على هذه الاولى. لا العافيه. هذه كنت شاركت معكم الفيديو اللي فات، فيها 2 ديال الطبقات في الذهبي.
هذه في النقري فيها 3 ديال الطبقات، حتى هذه زوينه بزاف ومرايه. وغنمشيو دابا للكوكوطات اللي هما مطلوبين دابا في رمضان. هذه كلها بيترا، وعندها الغلاقه ديالها اينوكس وبيترا. هكا. وهذه اينوكس بالحمر واينوكس. هذه البنات ديال 7 يورو. ثقيله هذه وزوينه، عندهم الغلاقه بحال هذه بحالها ولكن 7 يورو. انا جبتهم لكم باش تعرفوا يعني لا ديفيرنس هكا 5 يورو 7 يورو. سنتيم فيها 23 سنتيم في العرض، وديال 47 فيها 26 سنتيم في العرض. يعني كل ما كتصغر كل ما كيتزاد شي شويه في العرض. كلهم تقريبا بحال هكا، وعلى حسب كل واحد اشنو تيعجبو وكل واحد واشنو كيدير. بالنسبه للبنات اللي سولوني على الترموس تاع ديالها، راه فيها ريغلاج. هانتوما راه فيهم كلهم فيهم من 1 حتى ل5 يمكن.
راه فيها الريكلاج، يعني الا بغيتي تجبدي عليها ولا بغيتي تنقصي فيها راه فيها الريكلاج البنات. يعني هذه المساله راه مفروغ منها، راه كلهم تقريبا نفس السيستم، الصغار ولا الكبار ولا هذا نفس السيستم. هذه المعنات. وكما العاده اللي بغى شي حاجه غادي نخلي لكم الانستغرام ديال جاسمين شوب في صندوق الوصف، ونتلاقاو في فيديو جديد. بسلام عليكم.